هنتكلم على ارتيكولار سيرفيسز بتاع مفصل مهم جدا في جسم الانسان، هو الهيب جوينت. طبعا الهيب جوينت اللي هو ده اهو المفصل ده عشان نتكلم عليه قبل ما نقول ارتيكولار سيرفيسز بنقول ان هو ساينوفيال، وطبعا بولي اكزيال او مالتي اكزيال لانه كثير الحركه زي ما هنشوف. شكل المفصل دون كوره وحفره زي مين؟ زي الشولدر، بول اند سوكت. يبقى ساينوفيال، بولي اكزيال، بول اند سوكت. لما نيجي نمسك البول اللي هو الهيد اوف فيمر اهي بنلاقيها مور ذان هاف اوف ا سفير، وفي هنا حفره اسمها فوفيا. هنعرف عشان ايه الفوفيا دي. الهيد بتركب مع الارتيكولار سيرفيس بتاعي هو الاستابيلم. هل الاستابيلم كلها ارتيكولار سيرفيس؟ تقول لي لا. الجزء السموث اللي هو الارتيكولار اللي عامل زي الهلال، اليونيت سيرفيس، مش كامل من تحت. هنا في هنا استابيلر نوتش لان اليونيت سيرفيس ده هو ده اللي بيحمل على الهيد اوف فيمر، وهنا جوه في استابيلر فوسا ودي نون ارتيكولار بارت. يبقى الاستابيلم في جزء ارتيكولار اللي هو اليونيت سيرفيس، وجزء نون ارتيكولار اللي هو الاستابيلر فوسا. واليونيت سيرفيس ده مش دايره كامله، لا ده موجود قدام ومن فوق ومن ورا لكن بيلو ديفيشنت. اوكي، وعمل هنا نوتش اسمه استابلر نوتش. طيب بنفس الفكره زي الابر ليمب لما قلنا ان الجلينويد كافيتي كان عليها كارتليج على المارجن اسمه ليبرام جلينويدال، ده في الابر ليمب. هنا برضو في كارتليج ومش كامل برضو زي اليونيت سيرفيس، وموجود على المارجن بتاع اليونيت سيرفيس بالمنظر ده. اسم الكارتليج ده برضو ليبرام، بس ليبرام اسيتابيولار المره دي. والكارتليج ده مش كامل زي اليونيت سيرفيس لكن بيكمل بليجمنت هنا مكان صباعي. الليجمنت ده اسمه ترانسفيرس استابيلر ليجمنت. ترانسفيرس استابيلر ليجمنت معناها ان هنا ده كارتلاجينس تيشو فايبرو كارتليج موجود على المارجن بتاع الاستابيلم، مش كامل، مش دايره كامله لان الارتيكولار سيرفيس برضو مش كامل. هنا في حته ديفيشن. لما جينا حطينا الليبرام كده هيعلي المارجن بتاع الاستابيلم بالمنظر ده ويعمل حاجه اسمها ليبرام ايه؟ استابيلار. طيب بقيه هل الدايره دي مش كامله زي اليونيت سيرفيس؟ مش هتكمل بحاجه، لا بتكمل بليجمنت مكان صباعي اسمه ترانسفيرس اسيتابيلار ليجمنت. يبقى مين الارتيكولار سيرفيسز من الناحيه دي؟ في الفيمر الهيد اوف فيمر اللي هي هنا دي الهيد اوف فيمر من ناحيه. الهيد اوف فيمر دي بتركب مع اليونيت سيرفيس اوف ذا استابيلم بلس الليبرام اسيتابيلار. هنيجي نشوف بقى الكبسول هيمسك ازاي. بيقول لي الكبسول هيمسك في المارجن اوف اسيتابيلم اول اراوند اوتسايد الليبرام. الليبرام ده جوه المفصل، ويجي الكبسول من تحت هنا يمسك في الترانسفيرس اسيتابيلار ليجمنت. يبقى الكبسول الاسطوانه دي راكبه كده هتمسك في المارجن اوف اسيتابيلم اوتر للليبرام، وتيجي هنا من تحت الكبسول يمسك في الترانسفيرس اسيتابيلار ليجمنت. تعالوا بقى بالاسطوانه دي نروح بيها فين؟ نروح بيها الناحيه الثانيه. الاسطوانه دي هتركب تدخل جوه حوالين الهيد والنيك. من قدام هتمسك في الانتر تروكانتريك لاين، توصل الكبسول لغايه الانتر تروكانتريك لاين وتمسك فيه. من ورا هتمسك في نص النيك، يعني ما توصلش لغايه الانتر تروكانتريك كريست، اخرها هنا توصل لنص النيك. يبقى النيك بتاعي النيك الباك اوف ذا نيك الميديال بارت منه انترا كابسولار واللاترال بارت اكسترا كابسولار بره المفصل، لكن النيك من قدام كلها انترا كابسولار لان الكبسول وصل لللاين داون. الفايبرز اللي بتاعت الكبسول اللي رايحه تمسك انتيرولي واباف بتبقى ريفلكتد. يعني ايه؟ مش هتقف هنا، لا هتبقى ريفلكتد يعني تمشي على النيك اوف ذا فيمر رايحه للهيد. فايبرز جايه من الكبسول وقفت مسكت هنا تمام وكملت ماشيه على مين؟ على النيك اوف ذا فيمر من الانتير والابر سيرفيس بالذات. الفايبرز دي لو اتكسرت النيك اوف فيمر ممكن تحافظ على الطرفين اللي اتكسروا ماسكين في بعض، فيقولوا عليها ريتيناكولا. الفايبرز دي ريتيناكولا. ايه هي بقى ريتيناكولار فايبرز دي؟ الريتيناكولار فايبرز اوف ذا كابسول اوف ذا هيب جوينت جايه من الانتيريور والابر اتاتشمنت اوف ذا كابسول وتمشي من مكان الاتاتشمنت على النيك متجهه للبريفري بتاع الهيد عشان تديله بلاد سبلاي. بريفرال بارت اوف ذا هيد. الفايبرز دي لو اتكسرت النيك اوف فيمر بتحافظ على طرفي الكسر في مكانه فيسموها ريتيناكولار فايبرز اوف ذا كابسول اوف ذا هيب جوينت. تمام؟ طيب في كمان الليجمنت اللي بتثبت المفصل. عندنا في 5 ليجمنتس بالنسبه للمفصل ده، 5 ليجمنتس. اولا احنا قلنا ده
اول ليجمنت فيهم اللي هو ده. مين ده بقى الليجمنت ده؟ اسمه ترانسفيرس اسيتابيولار ليجمنت، وده بيوصل طرفي الليبرام اسيتابيولار، ده اسمه ليبرام اسيتابيولار مش كامل، طرفيه متوصلين بينهم وبين النوتش كمان بليجمنت اسمها ايه؟ ترانسفيرس اسيتابيولار ليجمنت. دي اول واحده في الخمسه كنا عارفينها، تمام. بيطلع من الليجمنت دي ترانسفيرس اسيتابيولار ليجمنت تراينجولار ويك، والليجمنت تراينجولار ده الويك بيبقى البيز بتاعه ماسك في الترانسفيرس اسيتابيولار ليجمنت ويروح لغايه الفوبيا، والليجمنت ده شايل جواه بلاد سبلاي للسنترال بارت اوف ذا هيد. يبقى الريتيناكولا كانت شايله جواها البلاد فيسلز البريفري اوف ذا هيد، والليجمنت دي اللي جايه من الترانسفيرس اسيتابيولار للفوبيا شايله جواها بلاد سبلاي للسنترال بارت اوف ذا هيد. بكده يبقى البلاد سبلاي اوف ذا هيد بيوصل بطريقين، مش موضوعنا دلوقتي. الليجمنت دي تراينجولار ان شيب، ولكن سموها ليجامنتم تيرس لان هي مغلفه بساينوفيال ممبرين مخليها زي الدباره راوندد. تيرس يعني راوندد، لكن لو شلنا الساينوفيال شيس هلاقيها عريضه من هنا ورايحه على ضيق ناحيه الفوبيا، اسمها ليجامنتم تيرس. التو ليجامنتس دول ما لهمش دعوه بالسبورت بتاع الهيب جوينت لكن موجودين. التو ليجامنتس دول كمان يعتبروا انترا كابسولار ستراكشر، ان هم جوه الكبسول بتاع الهيب جوينت. مين هم الاثنين ليجامنتس اللي انا خلصتهم؟ ترانسفيرس اسيتابيولار ليجامنت، وطالع منه ليجامنت ثانيه اسمها ليجامنتم تيرس. الليجامنتم تيرس دي طالعه ببيز من الترانسفيرس اسيتابيولار ليجامنت، والايبكس بتاعها جوه المفصل ماسك في الفوبيا دي بتاعه الفيمر، ماسك هنا. يبقى هنا هو لو انا خلعت الهيد اوف فيمر كده الاقي فيه ليجامنت جاي من هنا لهنا. الليجامنت دي بتنقل بلاد سبلاي مش عشان السبورت. بعد كده هو بقى تعالوا نشوف الليجامنت اللي بتعمل سبورت للهيب جوينت. اقوى ليجامنت فيهم هي ليجامنت اماميه طالعه من هنا، دي اسمها ايه؟ anterior inferior iliac spine. دي anterior superior iliac spine، دي anterior inferior iliac spine. بيطلع منها ليجامنت. الليجامنت دي وهي نازله بتتقسم فرعين، فرع يمسك في اللور بارت اوف انترتروكانتريك لاين، وفرع يمسك في الابر بارت اوف انترتروكانتريك لاين. تنزل بوان ماس او وان بارت وبعدين ديفايدنج انتو ابر ولور بارتس. الابر بارت هيمسك في الابر بارت اوف ذا انترتروكانتريك لاين، واللور بارت يمسك في اللور بارت اوف نفس اللاين. يبقى عامله زي حرف الواي. هل واي معدوله ولا مقلوبه؟ لا، انفيرتد واي. انفيرتد واي دي اقوى ليجامنت عندنا في الهيب جوينت. عشان لو جالي سؤال ام سي كيو ذا سترونجست ليجامنت اوف ذا هيب جوينت هختار الليجامنت دي. طب دي جايه منين؟ جايه من هنا. نشوفها تاني من هنا. anterior inferior iliac spine تبع الإليم، تبع الإليم، ورايحه تمسك في الانترتروكانتريك لاين بجزئين. طب هنسميها ايه بقى؟ جايه من الإلياك بارت اوف ذا هيب بون إليو، رايح للفيمر إليو فيمورال ليجامنت. إليو فيمورال ليجامنت جايه من الانتيريور انفيريور إلياك سباين ورايح تمسك في الابر واللور بارت بتاع اللاين ده. واي مقلوبه قويه، ذا سترونجست ليجامنت في الجوينت دون. طيب يا ترى الليجامنت دي تتشد امتى؟ وانا بعمل فليكشن كده، ولا وانا بعمل اكستنشن؟ وانا بعمل اكستنشن. ات ليميتس اكستنشن. جربوها على نفسكم لما ترجع الثاي لورا بتعمل اكستنشن تلاقي عند ليفل معين الحركه وقفت لان في ليجامنت اماميه بقت مشدوده على الاخر. ودي اول ليجامنت معانا. الليجامنت الثانيه معانا طالعه من هنا، الحته دي اسمها اليو بيوبيك اميننس. من الاليو بيوبيك اميننس عندنا في ليجامنت هتروح تمسك في اللور بارت بتاع الانترتروكانتريك لاين. ليجامنت دي ديب لللور بارت بتاع الاليو فيمورال، يعني الاليو فيمورال جايه من هنا ونازله مقسومه قطعتين، اللور بارت هنا والابر بارت هنا، دي الاليو فيمورال. البيوبو فيمورال بقى جايه من الاليو بيوبيك اميننس من هنا ورايحه تمسك في اللور بارت بس. طيب الليجامنت دي هتعمل ليميتيشن لموفمنت برضو اسمها بيوبو فيمورال. يبقى دي كان اسمها ايه؟ اليو فيمورال ودي بيوبو فيمورال. البيوبو فيمورال يا ترى تليمت الادكشن ولا الاب؟ امتى تبقى مشدوده؟ مع الابدكشن بتقلل الحركه دي، يبقى البيوبو فيمورال بتقلل الابدكشن. اخر ليجامنت معانا والثلاثه اللي انا قلتهم دلوقتي اسمهم حاجه فيمورال، كلهم اكسترا كابسولار. اليو فيمورال هي الاقوى، بيوبو فيمورال بعدها،
واخر واحده واضعف واحده هي الاسكيو فيمورال، وطالعه من الباك اوف ذا اسكيوم، بوستير بوردر اوف اسكيوم، ورايحه كده تمسك في الباك والابر اسبكت اوف ذا كابسول، يعني مش اخرها بون تانية. الليجامنت دي ماسكه من طرف واحد، ودي اضعف واحده فيهم. الليجامنت دي جايه من الباك، تمسك في الباك اوف ذا كابسول والابر اسبكت اوف ذا كابسول. طيب الليجامنت دي اسمها اسكيو فيمورال. يبقى الاثنين اللي فاتوا اليو فيمورال، بيبو فيمورال، اسكيو فيمورال. خدتوا بالكم بقى ان كل جزء من الهيب بون بعت ليجامنت. الهيب بون كان ليها 3 اجزاء، الياك او اليم، وبيوبس، واسكيام. الاليم بعت ليجامنت اسمها اليو فيمورال وهي الاقوى، دي اللي شكلها زي الانفيرتد واي. والبيوبو فيمورال دي اللي منعت الابدكشن انه يزيد، ليميت ابدكشن. الاليو فيمورال ليميت اكستنشن. تمام. الاسكيو فيمورال بقى اضعف واحد طالع من البوستيريور بوردر اوف اسكيام استابيلم في منطقه الاسكيام. posterior border of acetabulum at the ischial region او ischial part of the hip bone ودايركتد upward وتوصل تمسك في الباك اوف ذا كابسول والابر اسبكت. طب يا ترى الليجمنت دي بقى تعمل ليميتيشن لانه روتيشن؟ لو خدتوا بالكم ان كل ليجمنت من 3 ليميت حركه من حركات. فالاليو فيمورال كانت ليميت الاكستنشن، البيوبو فيمورال ليميت الابدكشن. طب دي يا ترى ليميت مين فيهم؟ بصوا كده عليها، هي خلفيه. هل يا ترى ليميت اللاترال روتيشن ولا الميديا روتيشن؟ هي بتعمل ليميت للميديا روتيشن اوف ذا فيمر. وكده يبقى خلصنا الهيب جوينت على العظم. بعد كده نكمل في المحاضره بتاعتنا على الصور باذن الله. ربنا معاكم ويوفقكم.